Salut la famille, j'espère que vous allez bien. هذه فيديو جديدة. المهم هذه الفيديو تكون شوية سبيسيال حيتاش بما انه حاليا لي صال سادين، الناس ما كيترينيوش في لي صال وبنادم مخلوع ما كيخرجوش من الدار. دونك احسن حاجة ديرها هو انك تريني في الدار و ترونفورسي لو سيستيم ايمونيتير ديالك مع كونتر هاد الفيروس. صراحه ما بغيتش نهضر، ما بغيتش نعطي حتى شي انفورماسيون حيت كاينين بزاف ديال الناس عطاوهم ميم المغاربه فريمون خدموا. كاينين دي فيديو اللي غنحطهم في ليان في ديسكريبسيون، سيروا تفرجوا فيهم الا ما فهمتوش مزيان زعما كيفاش غادي هاد الكورونا فيروس هاد المصيبه كامله. المهم دونت بانيك، اهم حاجه هي انه ما نخرجوش من الدار، نغسلو يدينا، نبعدو فريمون التجمعات نفرقوهم وكلوا مزيان، سورتو ترينيو في الدار الا قديتو ونعسو مزيان. هاد ثلاثه الحوايج لي بازيك اصلا الا بغيتي تكون هيلثي زعما اون جينيرال، و سورتو كيطبقوا دابا حيتاش باش تحافظ على السيستيم ايمونيتير ديالك. طونك ما كاينش شي فاكسان، ما كاينش شي حاجه، دونك كنعتمدوا على لو كور ديالنا هو اللي غادي يشافي المرض. الله يحفظ الى مرض. دونك اليوم غادي نعطيكم واحد لو بروغرام ديال الدار. المهم غادي نعطيكم بزاف ديال لي زيكزارسيس ياك، فيهم legs exercises, push exercises و pull exercises. داكور، دونك هاد الثلاثه غيكونوا دي زيكزارسيس اللي غادي تختاروا في كل كاتيجوري لي زيكزارسيس اللي بغيتو، وعلى حسب لونطرينمون ديالكم تقدروا ديروا ان اونطرينمون تجمعوا هاد لي زيكزارسيس وتختاروا ان اونطرينمون ديالكم نتوما. دونك مثلا غتختاروا دو زيكزارسيس في بوش، واحد في بول، ثلاثه في الليجز، وهانتوما ترينيتو داك النهار، وهكذا. حاولوا تعاودوه من 3 حتى ل 5 المرات في السيمانه، راه مزيانه. او موا كتبريزيرفيو شويه، كتحركوا شويه لي مسكل ديالكم، ما كتوليوش عاوتاني في واحد ليطا كاتابوليك او لا كوك سوسوا. واخا صراحه دابا كنحاولوا غير نحافظوا على الصحه ديالنا. دونك ليتس جو، غادي نبداو بالبوش اكسرسايزز. يلا معايا. دونك الدراري قبل ما نبداو لونطرينمون ديالنا، اهم حاجه هو انك تسخن. خصك تسخن لي زارتيكولاسيون ديالك، لي كود ديالك. تحاول دير مثلا جامبين جاكس بحال هذا الموفمون ديال هذا، غير باش تسخن ياك. اولا كاينين بزاف ديال لي موفمون غير باش تطلع شويه لا طومبيراتور ديال لو كور ديالك، باش ما تاخذش شي بليسيور. الله يحفظ وانت كتريني، هذيك هي اخر حاجه بغينا. دونك غادي نبداو بالبوش ابس ياك، بوش ابس اولا لي بومب. سواء الى عندكم هادو، الى مثلا كنتو اسي افونسي في لا ميسكولاسيون، كديروا الى عندكم اون بوند كتحطوها على ظهركم بحال هكا ياك. دونك بالنسبه لي سيري راه سي توجور اونتر 3 4 سيري، وديما حاولوا ديروا لا ريبيتيسيون. ما باغيش نقول لكم 10 ولا 12 ولا 20 حيت كل واحد النيفو ديالو، يعني تقدر كاين اللي يقدر يدير 5، كاين اللي يقدر يدير 20، كاين اللي يقدر يدير 40. المهم انك تريني حتى للفيليور، يعني حتى تحس براسك عييتي و حطيتي لو بلوس دو طونسيون بوسيبل على لو موسكل. دونك بالنسبه للبوش ابس راه باينين. دونك كيف ما قلت لكم، الا ما عندكمش ان كابل اولا شي حاجه تقدر تحط شي بوا اولا شي واحد يريح على ظهرك وتريني. هادشي الا فريمون كنتي قادر. الا ما كنتيش قاد دير بوش ابس عاديين بلا كابل بلا والو، تقدر تكون تريح غير على ركابيك وتهبط بحال هكا، فوالا، وغيكونوا بلو فاسيل بالنسبه لي ديبيوتون. دونك سالينا مع ليكزارسيس الاول، يلا ليكزارسيس الثاني. دونك بالنسبه ليكزارسيس الثاني سي سبيسيفيك ديال التريسيبس. دونك بما اننا درنا دابا هاد لي بومب راه كيخدموا صدر، تريسيبس وكتاف قدامين، غادي نخدموا دابا شويه ديال ليزولاسيون ديال التريسيبس. دونك مثلا عندك شي فراش ولا شي حاجه بحال هكا، اشنو كدير؟ كتحط يديك بحال هكا، كتجبد رجليك تو سامبلومون وكتهبط. كيف ما قلت لكم ديما لي سيري اونتر 3 و 4، حاولوا ديروا لو ماكسيموم ديال لو نومبر دو ريبيتيسيون اللي تقدروا ديروا في كل سيري. وإلا كان كيجيكم هاد ليكزارسيس ديال التريسيبس فريمون ساهل، تقدروا تحطوا واحد الكرسي قدامكم باش تصعبوا شويه ليكزارسيس. كتحطوا رجليكم على الكرسي وكتهبطوا. دابا نوريكم، وكتهبطوا حتى لتحت باش يكون واحد ستريتش على لو موسكل.
غادي نمشيو دابا ندوزو لو troisième اكزرسيس ديال البوش وغادي يكون على الكتاف في الجناب. دونك غادي تخشاو في الكادر ديال واحد الباب. انا دابا نوريكم كيفاش دير. دونك انا دابا في حدا الباب، فوالا انا في وسط ديال الكادر. دونك تو سامبلومون غادي نخدمو على واحد ليكزرسيس اللي هو لاترال ريزز اللي كلشي عارفو. نورمالمون في لاصال كديرو بليزالتير بحال هكا، مي طونك ما عندناش لي زالتير حنا غير في الدار، غادي نخدمو ب ريزيستنس، يعني غادي نحطو واحد لا ريزيستونس وواحد لا طونسيون على لو موسكل اللي هي سي با اون فري طونسيون ولكن كيتعاون بور ليبرتروفي. حيت كانوا خرجوا فريمون دي زيتود سيونتيفيك على انه ماشي ضروري باش تريني بلو بوا ثقيل باش تربي الموسكل. دونك شي حاجه بحال هكا تقدر فريمون تحافظ لك على الموسكل. غادي نخدمو على واحد لا كونتراكسيون ايزومتريك. دونك شنو غنديرو؟ غادي نوقفو في الوسط ديالو وغنحاولو بحال غادي نسكويزيو، ياك نطلعو كتافنا للجناب، داكوغ. دونك غادي تلصقو يديكم مع الكادر وغادي تركزوا مع الكتاف الجناب بحال هما غادي يطلعوا لو كادر. تبقاو واحد 15 حتى 20 سكوند بحال هكا. دونك فوالا فاش كتساليو كتركزوا عاوتاني فريمون مع الكتاف الجناب وكتطلعوا لفوق، كتهبط وكتطلع لفوق. دونك الا فريمون خدمتو ليكزرسيس غادي تحسوا بلا طونسيون كاينه في الكتاف. دونك كتخدموا لو ماكسيموم ديال لا ريبيتيسيون في كل سيري و لا ميم شوز لي سيري اونتر 3 و 4 سيري. الا ما كانش كنت باغي نقول لك ان ما كانش عندكم كادر ديال الباب ولكن كلشي عنده الكادر ديال الباب، كاينه واحد لا فارياسيون اخرى للكتاف اللي هو تو سامبلومون الا عندك الكابل بحالي كدير واحد اليمين واحد على اليسار. بحال مثلا انا ما عنديش ديك الشده ديالو دونك نورمال كنشدو. الا عندك جوج كتشد واحد كتخشيه تحت رجليك وكتطلع بحال لاترال ريزز عاديين بحال هكا. دونك الدراري دابا ننتقلوا ليكزرسيس ديال البول. نورمالمون انا ما عنديش شي بارا ولا شي حاجه فاش نتعلق، حيت عندي واحد الاستوديو فريمون صغير. دونك هاد ليكزرسيس تقريبا كاع الناس يقدروا يديروه من غيري انا، اللي هو البول ابس. دونك شي بارا اولا شي حاجه تكون عاليه تشد فيها مزيان وتطلع تو سامبلومون غدير تاهي 3 حتى 4 سيري. سي ان تري تري بون اكزرسيس ديال الظهر كامل، يعني لاشين بوستيريور ديال كاملها هذا هو احسن اكزرسيس ديالها. وإلا عندك عاوتاني كابل كاين روز ديال لي كابل كيف ما شفتو، سوا كتعلقوا في شي بلاصه اللي سوليد باش فاش تجر ما تجرش ديك البلاصه. دونك انا حطيته تحت الفراش. دونك كتشد مزيان وكتبدا تكونتراكتي. نورمالمون تقدر دير جوج الا بغيتي، ولا جاتك فريمون صعيبه بواحد الكابل تقدر دير جوج يدين وتجرب بنفس البلاصه. ولكن انا طونكو هادي جاتني ساهله شي شويه غنديرها كل يد بوحدها وندير عاوتاني لو ماكسيموم ديال ريبيتيسيون بوسيبل. دونك فاش نسالي في اليد الاولى ندوزو لليد الثانيه. اذا ساليت في الروز نقدر ندير حتى فيس بوز. نقدر مثلا هاد لو كابل نعلقو في شي بلاصه عاليه ونجر. دونك سا فا ايتر ان اكزرسيس ديال البول حتى هو. الا فريمون بغيت نخدم عاوتاني فيس بوز اولا الكتاف اللور، يعني الترابيز والكتاف اللور، نقدر نهبط شي شويه، داكوغ. وغادي نحاول نجر لو كابل للفوق باش نخدم لا بارتي سوبيريور. دونك الدراري كيفاش في دابا خدمنا لاشين بوستيريور كاملها. شنو اللي بقى في لي زيكزارسيس ديال البول هو البيسبس. دونك الا ما كانش عندكم ان كابل باش تخدموا البيسبس كتاخذوا شي شكاره اولا شي بيدوزه تعمروها بشي حاجه ثقيله ياك، وكديروا لي كور، داكوغ، لي بيسبس كور. دونك غادي نوريهم لكم بهذه، ابخي غادي نوريهم لكم بالشكاره. كتشدوها مثلا فينا، فوالا تو سامبلومون كتفليكسيو مزيان، كتزيرو لا كونتراكسيون على لو بيسبس ديالكم وكتطلع. بيان سور غير هاد لابارتي هي اللي تحرك، هنا خصو يبقى فيكس
دونك الدراري بما اننا ترينا دابا بوش وبول، شنو اللي بقاو رجلين ليكس. دونك كنت باغي نقول لكم نديروا السكواتس عاديين، ولكن بالنسبه للناس لا بليبار ديال الناس لي سكوات عاديين كيجيهم زعما لانتونسيتي ديالهم ناقصه شي شويه، طونك ما كاينش الثقل ما كاينش شي حاجه. دونك شنو غنديرو بولغاريان سبليت سكواتس. دونك غادي تحطوا واحد الرجل فوق شي بلاصه عاليه داكور، وغادي تحطوا برجل الاخر. دونك فوالا سوا كتحطوا يديكم لقدام بحال هكا، سوا كتجمعوهم وكتهبطوا. فاش كتساليو كديروا الرجل الاخر. دونك فاش كنساليو في بولغاريان سبليت سكوات اللي هو واحد ليكزارسيس كواد دومينانت، يعني كيخدم بزاف الكوادريسبس، غادي ندوزو للهيب ثراست. هاد ليكزارسيس كيخدم لي فيسي ولا شين بوستيريور ديال الرجلين. دونك بوغ هاد ليكزارسيس كتحطوا لي كود ديالكم على شي بلاصه، كتجبد رجليك. دونك هاد ليكزارسيس راه لي تري كونو، كيدار نورمالمون بالثقل باش فريمون تحط واحد لا طونسيون كبيره على الفيسي، ولكن دابا كنديرو داكشي اللي قدينا. جاكم هاد ليكزارسيس ساهل بزاف، بالطريقه العاديه تقدروا تهزوا واحد الرجل ياك و كطلع. ميم شوز الرجل الاخرى بيان سور. الا مازال جاكم هاد ليكزارسيس صعيب بزاف و عندكم دي كابل في الدار، دونك غديروا بحال الروز، غادي تشدوا شي كابل بحال هذا تحت شي بلاصه، وغادي تحطوه في فيغ لو كور ديالكم، وغادي تعاودوا لا ميم شوز. اخر اكزرسيس ديال ليجز غيكون فيه شويه ديال الكارديو. دونك غادي نديرو من 20 حتى 30 ريبيتيسيون ديال جامبينغ سكوات. دونك غادي تشوفوا غادي نهبط مزيان كومان سكوات نورمال، وفاش غادي نطلع غادي نقز وغادي نعاود نهبط. دونك 20 حتى ل 30 3 سيري ماكسيموم. دونك فوالا غتكون هكا ساليتي بيه لونطرينمون. دونك الدراري هادي هي لا فيديو، نتمنى تكون عجباتكم، تحركتوا شي شويه، تعطيكم شي ديال لي زانفورماسيون. بالنسبه للماكله تهلاو في ماكلتكم، راه هادي هي الوقت فاش تهلاو في الماكله ديالكم باش تغونفورسيو لو سيستيم ايمونيتير ديالكم. دونك الدراري والبنات هادي هي لا فيديو، نتمنى تكون عجباتكم ونتلاقاو في فيديو اخرى.